واخيرا. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله زينين. ورجعنا لكم فيديو جديد من ردة فعل مباشرة. اليوم دوري ابطال اوروبا، اليوم لعبة نار نار نار. اليوم لعبة ريال مدريد وليفربول الانجليزي، لعبة حماسية طبعا من اول دقائق اللعبة حماسية. خلونا نتابع وياكم اللعبة ونشوف شنو ايش راح يصير بيها. طبعا الريال ضاغطة من اول دقائق، طبعا الريال يجيبون واحد عن طريق الاعادة، لان والله الانجليز دفاعهم دائما يصير اقوى، بس الريال بالعالي المطوال. هذا صلاح، صلاح بيولك بوي، والله حلوة. طبعا شباب اذا عجبكم المقطع لا تنسون دعم القناة عن طريق الاشتراك وال like والتعليق وتفعيل زر الجرس. روح والله بيها، بس يعتني بيها. هسه والله تعجب عليه ايش لعب، هو قوي يحصل الفرصة. روح صلاح، يلا يا صلاح، ولك حلو، خرب يومه، بس هو ماكو احد وياه. روحوا لكم مرتدة، روح. هذا عوف الشوت، روح. هاي انذار، انذار صحيح انذار. شنو غير وقف وجبة بيها هدف 1,000,000%. روح ولك والله بيها، هذا بالنص صار، بالنص، جول جول، خرب يومه، شو صدق كرتوه. روح يا صلاح، جزاء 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 جزاء، لا جزاء، شلون خارج منطقة الجزاء شلون؟ شنو اللعب الغلط؟ راح يكلف جول وهاي جزاء. روح صلاح عرض، بس عرض صلاح عرض، لا تلم عرض، لا تلكف، لا تلم شوت. روحوا لكم مرتدتهم سريعة، بس ما جاي ياخذون الفرصة، ما جاي يستغلون الفرصة. عوف الشوت بويو، خرب يومك كورتو، شو قلت طب عليك؟ لا هذا شلون كم مطرد الطب. لا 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 اخر هجمة، لا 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 بويو، مزين طلعت. يلا ولك عرض اخير هجمة، عرض يا تعرض الشوت. اوه برنقاي عمي، جنصوا الريال، شو تسوي؟ مجنصين والله جنصوا. هذاك الطوب ما ترضى الطب، شو قد يطبل بعد؟ والله لو مو كورتو 3-0 مثل الورد. طبعا رجعنا وياكم بالشوط الثاني ونتيجة نفسية الشوط الاول 0-0، وهسه حاليا مباشر على الريال، بلكت جول، بلكت جول، وشوية تكسر خشوم الريال. اوه والله حلوة، بس عمي كورتو ماكو هيج حارس ترى، والله ماكو هيج حارس. يعني آلاف الطوب طلع كورتو هاي الموسم. اوه واخيرا صار لهم ساعة قلنا لكم بالعالم يلعبون من البداية ايش لعب مرتب. والله هسه يلعبون حتى الثاني يجيبوه، بس يكونوا يعتنون باللعب. هذا ذولا برا، ذولا يا بلعب، ذولا برا تلعب على الداخل، برا برا برا. ايه اطلع برا، تخليه يشوت، اطلع اطلع اطلع، تخليه يشوت. راحت بعيدة، خرب يومها والله. باص حلو بس ما عبر، شو تسوي له؟ يلا يا صلاح، بس عرض، بس عرض، حلو، خرب، بس عرض، شوت شوت يا صلاح، شوت، عرض يا صلاح، جول. هالشي هالشي شو ما ضبط. روح مرتدة، روح، خرب يومك كورتوي، منين ما تجي تلقاه موجود.